azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ass-agi ad siyɣ-wen xemmeɣ tikakatin n At Yanni. Ur d-neqqar ara la région-nniḍen-nneɣ n At Yanni, i ten-iذكر Rebbi s lxir. Tebɛet-iyi-d ihi ad nexdemet ensemble amek i tent-nessewway. إلا باتي هي إلا باتي تكعكاثينا كيني أكني دنيا أنخدم أنطف أورن نستخدم أورن موين أسألنا شيطن الفارينة شيطن الفارينة كانت ولا الميلانجير باش نستخدمها أنا نستخدمها 3 ملالين. ثلاثة ملالين ميلانجير دوغي مي نستخدم غامان نورمال. نخدمي ثم اسميس ام الخفاف الحبولين شو كنتي كينيا في كعكاتنا كينيا نخدم 6 ملالين. تاكي كاين لا ديفيرونس ديال كعكاتين ود لا فاصون كي تبوينت بيان سور مثلا ونتفهمها مكان تبوينت مكان نخدم ايتاب باغ ايتاب. انا غتسيي تجمعها غير كلكا بغي غدوالي مزيان خاصها تغزف شي لا فيديو معليش يا خير تفهمم. هلا انا شي طاح بمان يخصني شي بمان كاين كذايا هلا سي بوسونيا غير تبع متوالي هذايا اليوم مالي لك هذا ورن موين نستخدم كني وندير توجور نستخدم اورن المغليه سي لو مايور سورتو وكيني موين يلهو مليح. صافي ماريلي نبغى غنتنسب بصباح الزي غتنسلخ دكيا ماريلي نبغى غنتنسب كاكيني لابريميدي غتنسلخ سكاثول لابريميدي غتنسو يا غني ربي. فوالا تجي غادي يرس غادي يخدم هلا غنخدم هلا نعاود نخدم تنغم تنسد كايا فوالا. هذايا هي ترسيي لاباط نينو كنيونيا كيصبح على تمديت ماشي غير صبح على تمديت زعما راونيني غادي 4 ديال 5 سوايع كيميني تخدمه ولي تكيوغال ثورا غتطفى افنجال بوامين تياد دمنا قايلين تياد غتخدم غير نشتا كان السكر داخل لكن تبعها اسرنو السناث باسكو يحمل يصمد الحال مرايلي يصمد الحال اس نخدم بون تشارارا 2 كويير لا لوفر بولونجير فوالا غتنروي هكا غتنجد كوتي سي لاضي شويه المرواقيني اثا يوغ الحال يسحنا غادي شط بوامان سوا من يحمل شط اثا شط وتنتسميري راه رسو فلايا كي ديريكت ياك ونتسميري راه ديريكت تمن ارسو فلايا كي غنخدمك كديريكت نفدو غامن ما جات زعما السينم اثنا رو كيما راس نخدم عملنا نو خدمت سكا كيما تسيد كان هكا راس نخدم هكا كينا انا ما نسواتنيد هذا سلعقل كان راس نروح كنسلعقل فوالا
غتخدم غدا كمان النيا سوا غازدا كمان النيا غتخدم او ميم طون التاركه وليدا مكيدوي لي دقيقه هنا وسي غادي تسمر غوك كاكي غير الريفاكيا هذا النوع اللي غادي تخدموه اكني ونقرا الملاح بلاكوت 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 الملاح وتخدمنا راه مدن ديتا زواره الملاح انا كفايه الكليه على فان راه نخدم الملاح تبعتي يدكن اسوالي ها وسيدي سيت ديك الساعه نتسارك ديك الساعه زدت السمن وجبت في الدار يلاه نخدم هكا كي ديتا زواره فوالا هذا غادي نعطيك ولا ما كان ست الساعة كان كاكيني كان ولا ميت سوا غازدو كمان النيا غازدرنو غنو طرفو غازدرنو مازالت خدم ثورة ترميت ولا ما كاكي لقاق بس نخدم هكا انتي حريشه هكا باش نتحاول راه خير لابومان سورتو تيجي يتيح في ظن تينو السيناره شطح بامان كان اون بليس وتسلقيق مثلا وين كاينين تورا زمرا غتسلقق لا باتينو زمرا غنصاوب غوكيا وري مقلي نورمال مي وين السيناره ويسلقيق راه لاباط دايو ثورا كاتسيا كنت تخدمه وسلقيق غير لاباط داكوغ كيشط النيغ داور نبغ ليا توجور التعاوذه داور نبغ ليا هي با ميو موين كاينين ميم رقاق لا فين تلها مين كاينين استخدامه موين الملاح مازال ديرو سري غير تخدم الملاح الا ما تاكاره مازال زدنا نشطح يمكن مازال نستخدم غير منتياد فوالا اسيت سواغ ديال غامينا قد نوغل وليت يد ثورة اثا وليت دن كيتمانطا ثورة شارس خدمة على ما الثورة هنا اطفغ الملاح الملح بس خدمة شتي طوح بمانكا وليت ثورة كيتمانطط ولا ما يروح يفسي شطوح نتا هاي نبدا بالفاسنيو وليت ترى مرا سرغ الملحقه ام كانت يدو على الترويح تبعثي كتولي ما مثلا ونقرا الملاح الا متاكله ويدي قرار وبعض يسلهويت الملاح دي زواره نو ولكن يغالي تد الجهدين سا ايماجين لو كان نستخدم ديتا زواره هانتي ترى من المرايه بضت تعرف هكا قال ما كسنت ثوياتي لا لا الملاح تجنت مدن من قاروت ناس قصير المجرب خير ما تسال طبيب فوالا ولكن كيديو غالي سمي سرا غير الملحنيه كيديو غير دام خالف التوحيد وانا كي تبدا يخدم ثورة غتخدم داخل باصان داخل كاسرون ليسونسيال نديرهم الحال باش كتنغم اغ ديالي
ثاني هي خدمتي ربع صناديق روليان كل هنا في سيقا عاد واش راس خدمه خدمت انا هكا صافي غطرشن سفله فوالا تجي غاكني ديالي على ما يولد هي 4 مليلتر هكا شويه مية ديولي غدو غلط نسب الواحد تنمير تنون اتايا غير يولي يد اونارو خني كنيس نقار وكيني ولين تتكاكاتين النيا اش راس تخدم ثورا تبعتي يد باسكو لنت ثمورا ونتقري ساره ونتقري ساره نكوني ولي ثغيت امكي قلاق اتواخدمنت ندم واكاكا ندم اللوح نختو غا بلون دو طرافاي با ايني وني فاشوني هو تدنن اكا هذا ديك هكاين تنخدم في مشطاح نقرص يوك هكاكيا ماشي يوك باغ اكزومبل نخدم 5 مي بوينت 5 ني انو غادي ندم توجور يفتسننا اولينا يوم با والدي يفتسننا هني دنسبسا كاع يخرس وامان سي ميو اف الزيت باسكو الزيت يصغر يا بري لاباط ني سفلا هذا انت واحد كان نورمالمون تبين انت كيك بلا تري بيان هذا شطح نكون وين مي وين نسينا مليح وين سورتو يسلق نشيط لاباط الا قريتي رقيق لاباط هي خير غادي يخدم شطح يمكن غادي نحاول هكا شطح يمكن نورمال زعما غادي تشرغ ما مواكينيا الحق فوالا ان الشيخ الله اكبر عتا انت تكمل غير كاكينيا غادي تشرغ اللوحه كينو اتوالين انت دنسبونسومبل ثايا غير تشرغ اللوح نينو تشرغتي تخدمت انت دير كلي مي مرت نقرص هكا وثنت نتجرى ذالين سي جوست نخدم سنت كاكيني ثاني الغاز يشعل نخدم سنت كاكي سي جوست كان ادر سنت الطوق شو راك فوق غنشتاكيني عقلي كفاخ انت كاكي ثورا ديريكتومون غتنتبذو غتنتسبا تبعتي يدا انت تنسب ثايا مثلا الريغ الزيتي هي يحمى ادسيغ يوث هاد واليا فوالا هاتي الدماء ولا مكيتي الدماء ولا مكارس خدمه كان ها بس خدمه هكا ولا سيغ ميرا تشفذا ونتحول على الزيت ولا قرا الزيت ديوفرا ولا ميت شحال من الزيت هذا ولا تمكير الزيت ودنا درنا فايا هات دماغتي دكا استكا هكا كيسوف تصوضاديو ها نسيا ونتحول على الزيت الجماعات نتنساس فوالا مي دوغ شطح سوادات وغتزكوا نبقر الزيت هكاك نتاع ونحبس راه سفتو سنه غادي الزيت تنجا كنيا سي جوست نكفو الزيت اب اتنقلب داكور ماشي غاسنا الزيت غنبقر الزيت سفلا ايميرات نترجو ديال غدا خصي سواده الا ما ثوغا غدمي غدو خصي سواده انا نبقر الزيت ابري اتاه شي جوست نكفو غتوسي اب ترى وين درنا فيا اتفهمنا مليح فوالا الغاز ويتشعل على مليح ويتنقص على مليح هذه الموايان كان كان راه غدا غطي مليح نتنسلحو يا كيكي باش كنا غدا غندكني لا كنوات الحل تيجيني تيكاكاتين الناثيانيه ذاثيانيه يخدمين الكعكه كينا لا نتي سويغنت
تنجد زويغنت إلا قد زويغنت وليد هاد الزاز غتوالي نرجعو ندرنو هاد الزاز غتوالي مليح وليد كون هاد الزاز غتوالي حتى زازا كونيت اني غدا تنطفى حتى اتي ندم نورمال نخدم هكا ديت الماس ترى نطفاه فوالا ابري اتاه نخدم هكا شغل تنجبد شي طاح نخدم وإلا قرا غندي يفراد الزيت فلاس هاد النقطه يا ها كيف سي جوست نخدم هكا تنسلسو سلا عقلتو انا ملي تنوالي تغد سي سواده تنسلسو هكا شطاح تنوالي تغد سواده اسيدي باليت ونحبس راه كنا لا ونحبس راه تسنوي ها انا ما توالمت تغد شي سواده اب باليت لا نوري يدي سقساين قرني يدس تخدم داس لا لوفر شيميك الا غتروى نو لا لوفر شيميك وين ريق لون لا ولي تمشي تفغنت لا ندير نتكس نخدم هذه الحاجه والي ندير نغسلات تواليم ندير نغسلات بريفير توالي من مليح مليح راه انت تكمل غاك وانت تسرسه فوالا حتى هني غدا تدندم هكا تدندم نورمال ونتحاول راه الزيت باسكو ما يفرد الزيت سيسيا كينيا ما يعدد في الزيت وتفغن تارك الهند تفغن تارك نيوات الحال فوالا سالسه هكا نمشي دقيقه راه غنركتي وتنشوف نخدم راه ديال تنخدم راه ذا قوران عليك لا تنسبو جي كاين هكا كيشي طوح هي غتكمل غتسبورتي كيني النظام ادو غالا غورون مي بونتيا كلها ثاني ميرتنون هذا هي يكفي تيكا كاثين النينو بونتد اكني وثا الحال وليت امشي دفغنت اونيني ثاني ميرتنون يميد تفعم الميتورا وليت امشي يدفغنت ابري سوفلا ولا مكيس تنخدم فوالا استنخدم السكر كلاص فوالا اونيني ثاني ميرتنون ستوسدا يميت تفعم الميتاكارا لا فيديو ياكيينو وين فاشو في السوسه كشمخ خميس في السوسه ادي بارطاجي لا فيديو ياكينو ادي خدم الجيم اي لا فيديو ياكينينو ادي يابوني اونيني ثاني ميرتنون ذكون وين غير التوحيد ماشي دايني تسباي غير التوحيد ثاني ميرتنون ارثي مليليت ان شاء الله.